بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله السيد الأمين. وشهركم مبارك وكل سنة وأنتم طيبين. فرصة سعيدة ونحن ندشن بطولة كأس حضرموت تجمعنا للشباب، وهي فرصة تحت رعاية مجلس حضرموت الوطني، وقد نفذ هذه الفعالية نادي تضامن الرياضي.
بمدينة المكلا، وهي فرصة. حوالي 8 فرق سوف تتنافس في هذه الليالي الرمضانية الجميلة، وإن شاء الله يكون التنافس بين الشباب. نحن منتظرين التنافس بين الشباب في هذه البطولة، وإن شاء الله نأمل في المستقبل إن شاء الله أن تكون هناك بطولات أخرى بالتعاون بين الأندية وبين الفرق الشعبية وبين مجلس حضرموت الوطني في المستقبل إن شاء الله تعالى. المهندس عوض أحمد بن هامل، رئيس الدائرة الاجتماعية ومنظمات المجتمع المدني بمجلس حضرموت الوطني. أنا يعتبر هذا النشاط باكورة نادي تضامن في شهر رمضان الكريم. طبعا هذه البطولة برعاية مجلس حضرموت الوطني مع نادي تضامن في ليالي رمضان المبارك. طبعا كرة الطائرة فترة طويلة لم تكون أي نشاط في نادي تضامن، والحمد لله هذه السنة إن شاء الله تكون أول البدور بأن تبدأ كرة الطائرة في نادي تضامن. هذه البطولة شارك فيها ثمانية فرق من ضواحي مدينة المكلا، قسمت إلى مجموعتين، ونظام البطولة من الخروج المغلوب، وتكون إن شاء الله المباراة النهائية. والحمد لله شوف التفاعل الجماهيري لهذه اللعبة، وإن شاء الله تكون بطولة ممتعة للجمهور إن شاء الله. طبعا هذه البطولة تنظم برعاية كريمة من مجلس حضرموت الوطني بالاشتراك مع نادي تضامن الرياضي طبعا. وهذه البطولة طبعا اليوم دشنت بلقاءين إن شاء الله. اللقاء الأول بيكون الساعة 10، واللقاء الثاني إن شاء الله بعد هذه المباراة. وشاركت في البطولة طبعا 8 فرق شعبية تمثل مديريات الغربية، سواء كان من المكلا وفوة والديس وغيرها. وطبعا بتمتد البطولة إن شاء الله يعني من 10 أيام إلى حوالي 10 أيام مدة البطولة كاملة. وطبعا هذه جهود بذلت طبعا من المجلس الوطني في بطولة سميت بحضرموت تجمعنا. طبعا هذه تجمع الكل، تجمع الفرق الشعبية مع بعضها البعض، وتحت إشراف طبعا نادي التضامن الرياضي. وهذا طبعا شرف كبير جدا نادي التضامن ينظم مثل هذه البطولة. فهمي عمر شامي، عضو اللجنة المنظمة لكرة الطائرة في حضرموت تجمعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. أستاذ محمد علي بن رئيس اللجنة الفنية. أولا نشكر مجلس حضرموت الوطني ومتمثلة بإدارة الشباب والمرأة على رعايتهم هذه البطولة، بطولة حضرموت تجمعنا لكرة الطائرة، إشراف نادي التضامن الرياضي للفرق الشعبية، متمثلة ب8 فرق شعبية مشاركة في هذه البطولة. مجموعة من الفرق من مكلا، من الديس ومن شرج، ومعنا فريقين من خارج المكلا، من أرياف المكلا في بروم قدا بروم وميفع. تتمثل هذه البطولة بشهر رمضان الكريم، بطولة لكرة الطائرة، بطولة جيدة، بطولة تمثل حضرموت، وحضرموت هي الأم، حضرموت الأمن والأمان، حضرموت الرعاية. كلنا فداء هذه المحافظة، محافظتنا الكريمة. ونشكر الجميع على رعايتهم هذه البطولة، ونشكر نادي تضامن على استضافته لهذه البطولة، ونشكر الفرق التي واللاعبين الذين هم عماد هذه اللعبة وانتشارها بإذن الله.